في فيديو جديد. اليوم تم تحديث اللعبة وتم فتح حدث المونديال كأس العالم بعد تم تعطيله في يوم أمس، ولكن اليوم تم فتحه وكل شيء بخير وعلى خير. يلا بنا نقوم بالنقل هنا الأحداث ونختار هنا البطولة اللي هي بطولة المونديال، وهنا يعطيك المستوى اللي راح تلعب به هذا المونديال: مبتدئ، هاوي، نصف محترف، محترف. أنا شخصيا أختار نصف محترف، بالرغم من أن عنده أو فيه مستوى صعوبة، يعني قد يكون صعب نسبيا. أما المحترف فهذه حاجة معروفة لا مفر منها، لكن في ناس كثيرون يختارون مبتدئ. هذه حاجة معروف أنك تفوز بالمونديال وأنت هدفك أنك تفوز بالمونديال. لا، الهدف هو أنك تفوز بالمونديال وتكون شوي صعوبة. فأنا الآن أقوم باختيار المنتخب، منتخب المغرب، وندخل في مجموعته اللي هي معروفة بكرواتيا وكندا وبلجيكا، وباختيار كما قلنا نصف محترف. وبعد الفوز بالمونديال لما لا نختار محترف يعني. أما المبتدئ لم أجربها، لأن المبتدئ حاجة أنك تشوط الكرة وتدخل على الحارس في الحين، هذه حاجة ما راناش نقولوا لعب كما نعرفه. معليش نعمل لعب الآن ونرى ونشوف هل الأمور فهي ماشية على النحو الأفضل. طبعا احنا في المجموعة اف، ندخل الآن أول مواجهة، شيء معروف كما هو في المونديال مع كرواتيا، ونشوف ايه النتيجة اللي هتحصل. اوكي، ايه النتيجة اللي هتكون، ونرجع ونبين لكم النتيجة. ما راناش نبين لكم المباراة لأن يكون الفيديو شوي طويل، ولكن إذا حبيتوا أن نعمل هذه الفيديوهات أن نشارك معكم المباراة في فيديو، راح نعملها بالتأكيد وراح نشوف ونشاركوا مباراة، لكن نحاول نعمل ملخص مع التعليق الصوتي الخاص به. راح تكون شوي مفاجآت رائعة. على أي الآن ننتظر إلى حين الدخول معنا في المباراة، وبعدين نشوفوا النتيجة اللي راح تكون ونرجع معكم. شوف معي أجواء الملعب القطري وتشكيلة كرواتيا وتشكيلة المنتخب المغربي. لم نرى التشكيلة لكن تشكيلة. وبعد انتهاء المباراة صافرة نهاية هذا اللقاء، انتهاء نتيجة 1-1 على الأقل نتيجة مرضية وبمستوى، فهو نصف محترف. فهذه أمور شوية نقول على يعني واضح. المهم تسجيل الهدف للمنتخب المغربي فهو من طرف أوناحي، معروف بالتأكيد. المباراة الثانية مع بلجيكا، المنتخب السعودي انهزم في هذا اللقاء. معليش، عنده أمل. المهم المنتخب المغربي نتيجة 1-1 نقطة، وربما الناس يعتقدون أو يقولون على أن هذه النتيجة اللي راح تكون في الواقع 1-1، والله أعلم. المهم إذا كنت أول مرة تكتشفني فحاول تنضم إلى قناتي، راح يكون جديد إن شاء الله في قادم الأيام. راح نعملوا على هذه اللعبة ولعبة بيس ولعبة أو ألعاب أخرى. دمتم أوفياء، فيديو آخر.